السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم سركاتشب ومثل محمد. اليوم رجعنا مقطع جديد وفيديو جديد. طبعا اليوم يا اخوان Rocket League، ولكن مع مين؟ اعطيهم تحية. السلام عليكم الشعب، ان شاء الله طيبين. يا شيخ اقسم بالله. فيا اخوان حنلعب Rocket League مع مين؟ مع سعود. فاثنوا زر لايك واشتراك وخشوا على المقطع. طبعا يا اخوان بدينا ال game، وباذن الله فوز ب game واحد او game الثاني باذن الله. احنا نقول احنا عند المايك. طبعا انا ومعتصم لعبنا خمس مباريات، خسرنا ست مباريات. والليل. اوه بدا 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 بدا، يلا. انا باخذ ال boost، انا باخذ ال boost. انا انفجرت انا. Okay، انا والله ما ادري ايش قاعد اسوي يا اخوان. تكفى سعود يا معلم، اسطورة، كفو والله انك اسطورة رجال. شوف كيف من هناك يجري. والله خطيرة الله، oh my God. انا بهجم. مع بعض والله. كفو كفو، باخذ ال boost، باخذ ال boost. كلنا هجمنا ولا ايش؟ Yep. انا قاعد اشوف الكورة قريبة شوي. Okay يا اخوان، ما عليكم من اللعب الزفت ذا. والله اخذت ال boost، سرقت ال boost. ايش قاعد اسوي؟ No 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 يا اخي، شوف والله يا اخي. قل لي وينك، انا ما ادري. لا لا. طبعا يا اخوان سيارتي Lamborghini XX Series X، هذا اسم. اخي لا تكذب لا تكذب. الله الله عليك يا علي يا سعود. الله عليك يا سالم. وي، شوف ال boost القم، سرقت ال boost. يا الله ليش كذا؟ والله عيب. يا اخي قاعد يفجرون، قاعد يدفون يا اخي. والله مشكلة يا شيخ. هاي شوف شوف، هاي شوف، ايوه. أوه. ما تعرف تلعب مرة، ما يعرف يلعب. Okay. يا شيخ أنا سجلت. جبت العيد. ما عليك. Okay. انت عليك. ايش؟ انت عليك كل الضغوطات الحين. وهجروا وهجروا. لا. وي، ما عندي boost، oh my God. بروح باخذ، لا، سرق ال boost. حاول فجروا. حاول انك تقطع الكور ما تفجره. باخذ ال boost، بحاول اني اخذ ال boost. ايوه. افجره بعدين اخذ. فجر من هناك ناولي. والله انا، وانت وينك انت؟ يا ولد ان شاء الله. يا ولد ايش ذا يا ولد؟ انا قاعد ادور على اي boost. Boost ليش؟ شوف. Okay. ويو يا كلب انت دفيتني. روح ما شاء الله. ما عنديش boost. بالريوس بالريوس واخذ ال boost غصبا عنكم. الله عليك يا سعود، يا سعود، الله علي انا ما شاء الله. يا ليل يا اخوان، اقسم بالله ما اعرف العب، والله ما اعرف العب يا عيال. دعوات يا عيال، يا اخوان دعواتكم. هذا فرق، هذا مو من نولي نولي. لان انا جد والله ما تقدر تقول. يا سعود يا سعود، انت وينك يا سعود؟ انت ايش قاعد تسوي سعود؟ انت بسيارتك الوردية دي ليش باربي؟ انا انا والله يقلعك يا كلب، خربت علي الهدف. والله هدفي، القم بس القم ابن امك. شوف يا اخوان زيك، اقسم بالله بكل برودة كيف بعدين سجلتها. والله اني لعيب يا خوي، لعيب بشكل مو طبيعي. تدري كم قوة الشوطة؟ 7. انا هي انا بدافع، انا بدافع. مع بعض بعدتها، يا سلام. انا دافعت. مرة احنا، انا مرة كويس. انا دافعت لكن ما دفعت الصراحة. ليش جبت ام ليش صح؟ يلا. يا لا. ما شاء الله ما شاء الله، اللعب اللي الله. يا الله ايش السيارة الغريبة؟ ولا يا كفو كفو. فجرته. كفو كفو كفو. انا اوري. سجل. لا ما سجل، ما سجل. انت الهدف، انت الكورة، سجلتك خلاص فزت. لا فجرته. ابعد، انا ابعد هنا. انا يا عمي الكورة وين وين وين؟ يا ولد انت حاقد يبي يفجرني يا اخوان، اقسم بالله حرام. تكفى انتوا سيارتك الوردية ذي يا اخي، العب الناس ما عندكم لون غيرها؟ تسبق الكورة ليش؟ الكورة. بحطها كلها طوط طوط. يا اخوان والله ما تشم الهدف، والله ما تشم، ما تشم كذا. اخر يا ابدا. يا سعود خليها يا سعود. انا هنا. كوبي رايت. جيب ال boost اللي وراي. يا سلام الان يا سعود، انت لما تخش يا سعود؟ انا يا اخي. تبغى تفقع وجهك ولا ايش؟ يا سعود. كويس خدت. Okay خلاص باقي 6، 6، خلاص انتهت انتهت انتهت. عادي عادي. يا انتهت انتهت بفوزنا يا اخوان. والله طير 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 طير. يلا يلا يلا. ايش هذا؟ اعطاني جائزة. ام اعطاك جائزة. يلا start start لمرة ثانية يا اخوان. جائزة زي الحبايب. تكفون حطوا ال like والاشتراك، هذا اهم شيء يا اخوان مرة. يلا بدأ يا اخوان ال game الثاني، فزنا. يلا يلا. فبنلعب كم مباريات عشان نفوز ونشوف كيف يعني. انت روح. بعدها. Sorry. بعدت بعدت بعدت. روح باخذ ال boost الكبير هذا اللي oh my God. والله ما تشوف. ولا كيف؟ والله ما شفت شيء. ولا انا. ولا والله كان بيسجل، والله كان بيسجل الحمد لله. انا هنا. اخوان ما عليكم من اللعبة. شوف الابعاد. الله عليك. ولا كيف طيران خايف. والله جد زفت. خايف صح؟ ايه مرة مرة. انا اقول بالله لا لا، لا، ايه سعود، انا اقول لك بالله لا عاد تطير ولا اي شيء خلاص. خلاص طيب ابعد الكرة يعني. انا ابعد، انا شغلتي اني ابعد. يا اخي ليه تاخذ ال boost؟ يا ابن لا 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 لا. الحمد لله والله كنا بنروح فيها. لا لا لا. Wow سعود يا ديب. معنا boost. ابشر بعزك ما طلبت شيء. نعم صحيح وكذلك باخذ boost اللي هناك. ارمي لي كورة. لا لا لا. يا okay بلعنا. انا بتسحب لحالي ليش؟ يا اخي ساعدني. يلا انا بدافع. Okay سجلوا شكلهم صح؟ Yep. What والله كانوا بيسجلوا super hat-trick بالليل. العارضة التسعينية يا اخوان. يا ريت تناول يعني. لا امزح تصدق. يا انا جاي من بعيد في الاخير ما اخ سيب ال boost يا اخي. ايوه سجل يا الله عليك الله عليك والله اسطورة اسطورة. اسيب ال boost؟ ها؟ ال boost انا استفيد منه مو زيك. شوف شوف سويت له سحبة. سحبت لي انا كمان. يا اخوان اقسم بالله يا اخي ما يعرف يلعب، انا احسن منه، انا احسن منه. إذا انت بتخدع عدوك اخدع خويك او هذه حكمة سعود. الله. الحكمة التيسة ذي. والله ما تشوم الكورة. لا لا لا. انا قلت سجل قبل ما تشوف الكورة. والله يا اخي. طيب في باقي 3 دقايق و14 ثانية. Damn damn. خلاص نقدر نقدر. لا تزعل لا تزعل يا سعود لا تزعل، هذه هي الدنيا، الواحد يروح ويجي. ابشر يا اخوان والله. معلش سعود. انا بعد بس راح اتفجر. سعود انت سعود سعود. اوف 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 اوف. انا هدف هدف. لا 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 لا. باخذ ال boost اللي بعيد عشان ايش؟ اجي. Okay اخذه. خلاص تعال تعال اهجم اهجم. ال boost جيب ال boost. طيب شوية اهو. يلا جيت جيت جيت. وين؟ Damn. لا والله damn اقسم بالله. ياي. يا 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 اسمعوني يا ناس. سجل مرة ثالثة يا علي يا سعود مدري مين. انا فكرت. طب يا اخوان بلعنا 3-1، وسعود ايش فجر الخوينة، يعني مرة مرة محترف. هو شيء كويس. طيب انا انت مرة محترف صح ولا ايش؟ انا بدافع مع بعض. Okay يا اخوان لا احد يشك باللعب التعبان ذا، لانه تعبان. لا كيف اقسم بالله. والله ما شفت شيء، والله ما. أعطيته تفحيطة بالليل. الله عليك يا سالم يا دوسري. واو، سجل الرابع. لا الحمد لله. جيب ال boost. والله ما الله عليك. والله ما في سجل. Okay يا اخوان، ماشي. سجلوا. لا، إيه. اقطع، اشيله براسي بعد، شوف كيف. يا حمار، ايش قاعد تسوي انت؟ شوف قدام يا اخي. يا عم انا ذا معاه الكرة ابو وردي، انا ما هو معي، انا لامبرجيني XXXXX. واو، والله انه تخرع. اعطاه تفحيطة ذا الخوي. No، no، no. وينك؟ كابتن، انا كابتن، إيه. كابتن يا كابتن، ايه. Okay. كيف كابتن؟ اروح الباب قدامك. وي، ايه والله وربي lag. والله عندنا، لا عندي lag، اقسم بالله يا سعود. طب انا بعد، انا جيت بالعكس يعني. اما انت ابله ولا ايش؟ والله كنت احس اني بعدتها. يا الله يا اخوان، بالله يا اخوان لا احد اللي معاه. بس يوم العيد. خلاص خلاص. كنت حابة ودي ابيع سلسلة العيد. باخ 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 يا اخي سيبي يا ليل. لا. لا تكفى يا اخي، سيب ال boost. اوه، فجرت انا. سجل سجل يا حمار. لا، خربتها. ابلع. خربتها في الاخير. خلصت الدقايق، خلاص باقي. افجره، اقعد افجره، اقعد افجره. يا ولد اخي، يا وردي يا وردي، وي وي. بعدتها يا مجنون. انا قاعد اخذ boost، احاول انه يرجع boost. يلا يا boost ارجع، يلا. ايوه يا شيخ. يا اخي انا وايد. لا لا، ارجع ارجع. Okay خلاص، okay. طبعا يا اخوان اول game ما يحتسب، قصدي ثاني game. ثاني game. ايوه ما يحتسب، الثالثة ثابتة يا اخوان. اطلع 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 يا شيخ. الله يعرفون يلعبون يا شيخ، اطلع. اسمع، عندي حكمة. ايش الحكمة؟ اسمعوا يا اخوان. الو معتصم. هيا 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 هيا، قول. على قولة مندريتا، والله lag. اي ابدا ابدا بس ابدا فل عاد. هاي عندك سيارة لامبرجيني، شيء سيارة فخمة عندك ولا؟ انا عندي ابو باص، وعندي يا اخوان حتشوفون اقوى سيارة في العالم. شوفوا بالله كيف يا اخوان، اليوم حتشوفوا. ايش هذا وردي؟ ليش؟ ايش قصدك انت؟ معلش يا اخوان. طبعا اليوم حتشوفوا game، مو game يعني، اهداف زي الزفت. انت بتلعب بالسيارة الكبيرة هذه؟ ايوه، ما حتشوف اهداف زي الزفت، ما عليك. مو اهداف، انت بتفجرهم كلهم. الله، من اول محاولة في السيارة دي جبت ام العيد. لا لا. Okay، كلها من السيارة الوحشية ذي. وحشية ليش؟ انا اخترت، انا اخذت من السيارة حقتك لدرجة اني سجلتها دفعة. كذاب. شوف. والله انك ما تعرف تلعب. انا شو، انا بتعرف كم، ايش قاعد اقول انا؟ تعرف كم مسجل انا؟ واحد، انت 14,000، انت اخذ ام انت والوجه. اخذت ال boost. مين ياخذ ال boost؟ انا القب. يا سيارة قوية هذه، تاخذ ال boost، كل شيء تاخذ، تبغى حتى تاخذ شعرك. هذا نفسهم هذول، ايش امهم؟ لا مو نفسهم. الا نفسهم. اي والله نفسهم. اي والله. وي القب. Okay، كله منا، كله منا، كله منهم. والله نفسهم. ايوه، ناخذ ال star حقنا. ناخذ الحقد والخمسة او السادس والسابع والعاشر والثامن والتاسع والعاشر. اكتبهم team work. يا اخي مين قاعد يدفني ذا المجنون؟ وي، انا وين انا؟ وي. هنا. وي يا اخوان، ايش الحياة؟ ايش انطم. والله اني بعدت، والله اني باخذ ال boost. Wow، باخذ ال boost، يلا ال boost، تكفى ارجع boost، boost، انا boost، boost، ايوه. الو. جاي جاي، ما عليك. اللعب سريع يا مرة. وخر وخلينا ناخذ ال boost هذا، جيبه. ايش قاعد تسوي يا سعود؟ دفوك يا سعود، يا سعود قاعد يدفون يا سعود. أنا قاعد أدفون. اما سجل اول واحد او اما احا. No, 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 no. انا قاعد اتفرج، قاعد العب. يا ابن الحبايب، ايش؟ السيارة هي مجنونة، فيها هاكر، فيها اخوان، السيارة ذي هاكر فيها. اعوذ بالله، ما اقدر اقول عشان ما يرسبون واحد هنا وواحد هنا. عندك لامبورجيني وتلعب بهذه بالله. اوه صح، والله نسيت يا اخوان. هذا ال game ما يحتسب لانه ما جبنا لامبورجيني والدنيا كذا. شوف شوف شوف. اوه بالله كيف. Wow. انا فجرت واحد. بدأنا الثاني. Let's go man, let's go يا شيخ. نبغى خطة. انا ملك الاهداف العكسية الصراحة. شوف ايش الصفات هذه. اسمع، نبغى خطة، نبغى خطة. انت دافع وانا هاجم. العب زي الناس، ما تتكلم. Okay والله يا اخوان اعطاني mute. الكرة وين؟ الكرة وين؟ والله ما ادري. وي، okay يعني انا كنت بسوي يعني حركة وي كذا وواحد ولا ثلاثة. شيخ. ايوه جنون يا اخي، انت اخس لاعب. يا والله دفني هو. لا ولا قوة الا انا من قوة الصدمة قاعد يا ما دخل. الله اكبر. ها وي وي. يا متعتك، يا متعتك، يا متعتك، يا Let's go man. يا اخي اقسم بالله. نولي انا ورا. يا اخي انت وراي، امشي يا اخي، ما ادري وينك، ودفينا بعض. قاعد ادافع لك الصورة. ياي يوه. ووو. Okay. ول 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 ول. سعود تكفى، اقسم بالله هذا ال game جيمنا، مستحيل ننهزم. اذا انهزمنا احنا بوتات. مستطيع. ابو سيارة وردي هذا، ابو سيارة هذا. شكله وضعه مشكوك. ايه من بداية المقطع. القم القم التعادل. كيف اكتب GG؟ ولا وين GG؟ كذا. انا ايش قاعد اكتب؟ ايش هذا؟ GG، خلاص GG. انا حارس، انا حارس، مالك سيارة قوية. واد ايش بك واد، واد ايش بك؟ اوه. ايوه. ما جات. ما عندي boost، روح انت. Okay. لا لا، الثالث. طبعا يا اخوان، اليوم نتكلم عن الامراض النفسية. الامراض النفسية تسبب الاكتئاب. انت سجلت هدفين، انا ما سجلت ولا هدف. انت noob. والله فرق هدف. انت لا، انت تسجل اهداف عكسية مرة مرة محترف فيها، ملك العكسات. اسمع والله يمدينا. تفجرني. وين boost؟ هذا قدامي boost. والله ما يا له مسعود ذا. انا معاي الا 6 بوستة، والله ما تشمه، معليش. لا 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 لا. فجرني. إن شاء الله. والله. ان شاء الله. طيب. السلام عليكم يا تكفى، باقي 20 ثانية. Oh my goodness, series X series. يا مجنون. يا مجنون يا مجنون، لا تسلق، لعيب يا لعيب، يا بطل يا بطل يا بطل. اخذ ال boost عليك. يا سعود، سعود جتك الكورة، انت تشتري مني ايش بس انت؟ Okay، انهزمنا شكلنا. Okay. انا ام القهر يا اخوان. خلاص سجل الرابع بعد. شيخ. احنا فيه. ما في، باقي game، باقي game، باقي game. طبعا بغير سيارته، طبعا سيارة شبهة، صح انها قوية بس انه والله ما تنفع للعب. حط لامبورجيني Series X. شوف هي نفس لامبورجيني. هذه بغير. لا حط لامبورجيني ولا حط سيارة صغيرة شوية حلوة، مو كذا، ولا حط زي عادي. ما عندي لامبورجيني تغني. يقول ما شاء الله. يلا المقطع بيطول. يلا مو بلازم تحط تفاصيل يا ابني، مو بلازم. يا اخوان بحط لها تفاصيل كذا. Wow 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 ميسي، wow. احط هذه والله انه في رقم 10 10. هذه يو مع الأصفر، استنى والله مقفلة. هذا عادية، هذه يوك، هذه ولا ايش ذي؟ ايش هذا؟ يلا يلا. يلا حطيت ذي. Ready يا معلم. أنا خلاص، أنا بجلدهم جلد، خلاص ما في رحم، ما في رحم، ما في رحمة، ما في رحم. اي خلاص. يا مجنون يا مجنون، يلا يلا بدينا. يلا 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 يا شيخ. يا اخوان شوف السيارة كيف، السيارة هذه إذا جاتك في الحلم أنا ما دخل، وسعود ما له دخل. اخوان طبعا بدأ ال game، فلا تنسوا زر ال like واشتراك. لا ما دخل. يا اخوان طبعا بدأ ال game، فبسم الله نجيب حتشوفون ريمونتادا، بس خلينا ناخذ ال boost. والليل والليل والليل، ايش هذا؟ Okay يعني اني بسوي حركات وبركات، ولكن فشلت. وين ال boost؟ يا اخي ليش جايب ال boost؟ لا تخرب علي. Wow والله كنت بسجل يا زفت. ما كان نص دفاع نص هجوم. ما كان نص دفاع نص هجوم. الله الله الله، ايش قاعد اسوي انا؟ قاعد اضرب الجدار ليش؟ تسوي خوي، معلش. يا سعود كفو يا اخوان، شوف اللعب. جيب ال boost. روح فجر، روح فجر اقل شيء. والله ما تجي. يعني يا ريت تسوي حاجة يا معتصم. قاعد يا اخي ما اعرف اطير انا، ما اعرف اذا اطير والله حتشوف اهداف. Wow سجل، let's go. Okay سجل، لا حول ولا قوة الا بالله. ليش فرحت؟ ما ادري، انا شوف مسوي يعني اني قوي، شوف وين مشيت يا اخوان. بدأ. Wow احمي فجأة الثاني والله عيب. تفجير. Wow. ليش ما في التفجير؟ والله من جد ليه ما في، ليه ما في؟ سوي لي. ايش قاعد اسوي ذا؟ ايش قاعد اسوي؟ انا ايش قاعد اسوي اصلا؟ خلكو خلكو. لا لا ما عليك، في فكرة جهنمية، اظن راحت الفكرة الجهنمية دي. Okay يا شيخ، انا والله ما اعرف العب يا اخوان والليل. انا فجرتكم. يا ليل يا اخوان ذا والله. وخر وخر وخر، مسوي قوي انت ولا وش؟ الله عليك سعود، سعود ايه. Okay okay no problem. سعود ايش هذا؟ طيران منه. شوك اخذت ال boost. ووو ووي. القم القم. انا ايش قاعد اسوي انا؟ وين الكورة؟ يا كورة يا اخوان ادعسوا يا اخوان. لا القم، افجرك يا حبيبي وما تفجر خويي. Okay يا سعود. ثبتني ثبتني. ايوه ايوه قيادة والله والله ياي. Wow طيرتها. دقيقة. Wow والله ما اعرف العب انا اقسم بالله. انت ما في لعب كويس، انت شوي. انت ايش في؟ انت مسوي صديق، انت مسوي تمون انت؟ ذا متخبي هنا، ذا متخبي. شوف متخبي. ارحب ارحب. عندك كورة. ليش؟ ايوه يا شيخ التعادل يجي. هدفي هدفي. شوف بالله، شوف شوف بالله، شوف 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 شوف، استنى، شوف شوف. مسكين ذا الابله ما يعرف يلعب حتى الشيخ من فوق في. ركز علي، شوف شوف شوفني شوفني. والله ما شفت شيء اقسم بالله. Wow باخذ ال boost هذا يا اخوان ولا ايش قاعد يسوي له؟ وش قاعد يصير؟ انت اخذت ال boost اللي هناك؟ ايه. لا لا لا. والله ما اعرف العفش. إيه مفصدم. لا لا كويس. Bye. Okay سجلوا اتوقع. ليش اخذت ال boost؟ والله ما ليش يا اخوان سجلوا. اعطاك طق بوف. والله حسبي الله اقسم بالله. انت اخذت ال boost علي يا اخي. يا اخي عوافي خلاص اخذنا، لا تزعل. اما بدأ الله مع نفسكم يا عيال، بروح باخذ ال boost ذا اذا سجلوا. الله wow علي، wow سعود اسمه. يا وري. مايكا ونوكا. ووو. ماشي يا اخوان، ما اعرف العب ولا ايش؟ بسجل عن نفسي انا ولا وش؟ كفو كفو سعود، سجل، قصدي شيل. اوه باقي دقيقة. What this nigga? اوه. No no، روح ارجع. معك، انا معك. والله ما في. Okay okay. معك، امزح. الله معك. لا يا اخوان، يا اخوان طيب ننسحب خلاص يا اخي، بلا قرف بلا يا شيخ، اطلع. وكذا انتهى المقطع يا اخوان، لا تنسون زر اللايك والاشتراك، واعطيهم تحية يا سعود. آخر كلمة عندي بقولها، عندي كلمة بقولها يا كابتن. قولها هي هو. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، صلوا على النبي. صلوا على النبي. في امان الله يا اخوان.